السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سيروكس في شرح تثبيت ال patch على جهاز على نظام Windows XP. طبعا هذا ال patch انا بسوي لكم، يعني بحط لكم رابط هذا ال patch تحت المقطع تحملونه. طبعا هذا ال patch يعني ما ينفع على ال Windows XP، يعني ما ينفع ال Windows 7. تضغطون عليه مرتين يعني على اساس تثبت، تضغطون next، تضغطون هنا العلامة على accept، next، تضغطون على patch، يعني يتكملون باقي الاعدادات ويسوي اعادة تشغيل الجهاز، وتكون يعني كذا سويتوا patch للجهاز. طبعا هذه الخطوة، يعني هذه الخطوة مرة مهمة يعني قبل تثبيت اي ثيم على الجهاز، لان الثيم يعني يمكن ما يشتغل على الجهاز اذا ما عملتوا له patch. طبعا هذا ال patch انا بحطه لكم تحت المقطع، تحملونه وتثبتونه على الجهاز. انا يعني مسوي شروحات قادمة يعني تثبيت ثيمات Windows XP. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سيروكس في شرح تثبيت patch Windows XP. مع السلامة شباب، اتمنى like و subscribe، ومع السلامة.